هل يمكن أن يرسل جسمك إشارات تدل على حدوث الحمل قبل تأخر الدورة بأيام؟ بعض الدراسات الطبية وجدت أن هناك علامات قد تظهر مبكرا جدا، لكن معظم النساء لا ينتبهن لها. أول علامة: مغص خفيف في أسفل البطن، حيث أظهرت دراسة أمريكية بعنوان توقيت انغراس البويضة المخصبة وفقدان الحمل أن انغراس الجنين يحدث غالبا بين اليوم السادس واليوم 12 بعد الإباضة. فإذا حدث الانغراس في الوقت الطبيعي، وهو في الفترة ما بين اليوم السادس واليوم 10، غالبا يستمر الحمل، وقد يسبب هذا مغصا خفيفا أو نزيفا بسيطا قبل موعد الدورة. أما إذا تأخر الانغراس عن هذه المدة، فهذا يزيد احتمال فقدان الحمل المبكر جدا، وأحيانا قبل أن تعرف المرأة أنها حامل. العلامة الثانية: ألم أو حساسية الثدي، وهذا ما ثبت في دراسة أمريكية بعنوان أعراض الحمل المبكرة ومدى انتشارها وعلاقتها بمستويات هرمون الحمل. اشترك في هذه الدراسة 221 امرأة يحاولن الحمل، وتم متابعتهن يوميا قبل وبعد حدوث الحمل عبر عدة دورات شهرية. ووجد أن ألم أو حساسية الثدي كان من أكثر الأعراض المبكرة التي أبلغت عنها النساء، وتم ملاحظة أن الأعراض لا تظهر قبل الانغراس، بل تبدأ بعده مباشرة، أي تقريبا قبل موعد الدورة بأيام قليلة أو في نفس توقيتها. كما أوضحت أيضا التفسير العلمي العميق لحدوث ألم الثدي في الحمل المبكر، وهو أن هرمون الحمل والبروجسترون والإستروجين تبدأ في الارتفاع بعد الانغراس، بما يؤدي إلى زيادة تدفق الدم، وبالتالي إلى انتفاخ الثدي وإحساس بالامتلاء وألم خفيف إلى متوسط. الدراسة أكدت أيضا نقطة مهمة جدا، وهي أن ألم الثدي ليس خاصا بالحمل فقط، بل يحدث أيضا قبل الدورة بسبب نفس الهرمون البروجسترون. وهذا ما يفسر لماذا يحدث الخلط بين أعراض الحمل وأعراض ما قبل الدورة. هذا الجدول يوضح الفروق الأساسية بناء على نتائج الدراسة. العلامة الثالثة: التعب والإرهاق المبكر. قام الباحثون بالتعاون مع نفس المجموعة من النساء باستخدام نفس البيانات في الدراسة السابقة وتحليلها بطرق مختلفة واستكمال المتابعة. وبعد تسجيل البيانات والنتائج يومياً، والتي تشمل الأعراض وتوقيت ظهور كل عرض وقياس هرمون الحمل في البول، تم نشر النتائج في دراسة بعنوان دراسة مستقبلية لبداية أعراض الحمل. وجد أن التعب والإرهاق من أوائل الأعراض التي تظهر في الحمل المبكر، وأحياناً يكون قبل تأخر الدورة أو في نفس توقيتها. وجد أيضاً مع بداية ارتفاع هرمون الحمل تبدأ أعراض التعب والنعاس وانخفاض الطاقة. وحددت الدراسة بدقة توقيت ظهور التعب، وغالباً يبدأ بعد انغراس الجنين مباشرة، أي بعد الإباضة في الفترة ما بين 6 أيام إلى 10 أيام تقريباً. كما أوضحت التفسير العلمي العميق لأسباب حدوث التعب في بداية الحمل، وهو أولاً بسبب ارتفاع هرمون البروجسترون بما له من تأثير مهدئ يسبب النعاس. ثانياً بسبب زيادة استهلاك الطاقة، لأن الجسم يبدأ في دعم الجنين وبناء المشيمة، وهذا يستهلك طاقة كبيرة. ثالثاً بسبب انخفاض بسيط في ضغط الدم، بما يؤدي إلى شعور بالدوخة والتعب أيضاً. رابعاً بسبب تأثير هرمون الحمل الذي يحفز التغيرات الهرمونية، وبالتالي زيادة الشعور بالإرهاق. الدراسة أوضحت نقطة مهمة أيضاً، وهي أن هذا التعب قد يشبه تعب ما قبل الدورة. هذا الجدول يوضح الفروق الأساسية بناء على نتائج الدراسة. العلامة الرابعة: الغثيان أو تغير الشهية. في دراسة أمريكية بعنوان بداية الغثيان والقيء أثناء الحمل، تم تجنيد 1443 امرأة تحاول الحمل، وهذا حجم عينة قوي جدا مقارنة بدراسات سابقة. وتم القيام بتسجيل يومي لأعراض القيء والغثيان، مع جمع عينات بول يومية وتحديد وقت الإباضة بدقة وقياس هرمون الحمل. وجد الباحثون أن 67% من النساء بدأ لديهن الغثيان بين اليوم 11 واليوم 20 بعد الإباضة، أي أن الغثيان يبدأ مبكرا جدا، وغالبا قبل أو حول موعد الدورة. الدراسة لاحظت أن 88% من النساء ارتفع لديهن هرمون الحمل خلال اليوم 8 واليوم 10 بعد الإباضة قبل أن تبدأ أعراض الغثيان. وهذا يثبت أن الغثيان ليس نفسي، بل مرتبط بيولوجيا بالهرمونات. الدراسة قالت إن هناك نافذة زمنية محددة لظهور الغثيان، بمعنى أنه ليس عشوائي، بل يحدث في توقيت دقيق مرتبط بتطور الجنين. قبل هذه الدراسة كان يعتقد أنه يبدأ خلال الأسبوع السادس والأسبوع الثامن، لكن الدراسة أثبتت أنه يبدأ أبكر من ذلك،
ما بين الأسبوع الرابع إلى الأسبوع الخامس. استنتجت الدراسة أيضاً أن الغثيان مرتبط بمرحلة معينة من تفاعل الجنين مع جسم الأم، بمعنى عندما يبدأ الجنين بالتأثير على جسم الأم تبدأ الأعراض. كما أوضحت التفسير العلمي المبسط لحدوث الغثيان مبكراً، وهو أولاً بسبب ارتفاع هرمون الحمل لأنه يحفز مركز القيء في الدماغ. ثانياً بسبب التغيرات الهرمونية السريعة لأن الجسم يدخل في حالة حمل فجأة. ثالثاً حماية الجنين، وهي نظرية علمية حيث يرى بعض العلماء أنه وسيلة لتجنب الأطعمة الضارة. وبالتالي فإن هذه الدراسة من أقوى الدراسات لأنها لم تعتمد على الذاكرة بل اعتمدت على بيانات يومية دقيقة ثبت فيها أن الغثيان عرض بيولوجي حقيقي مبكر جدا وليس مجرد وهم، ومرتبط بالهرمونات بالإضافة إلى تحديد وقته بدقة. وهذا الجدول يوضح خلاصة نتائج هذه الدراسة. العلامة الخامسة نزيف خفيف، وهو ما يسميه البعض بنزيف الانغراس. وهنا سوف نوضح المفهوم الخاطئ لدى النساء حول هذه العلامة في دراسة أمريكية بعنوان نزيف مهبلي في المراحل المبكرة جدا من الحمل، اشترك فيها 221 امرأة سليمة صحيا كن يحاولن الحمل. تم متابعة النساء من قبل حدوث الحمل وليس بعد أشهر اعتمادا على الذاكرة، وهذا يجعل النتائج أدق بكثير. قامت كل امرأة يوميا بتسجيل أي نزيف مهبلي وتسجيل العلاقة الزوجية وتسجيل الأعراض، بالإضافة إلى تقديم عينات بول يومية لتحليل الهرمونات. الباحثون استخدموا تحاليل البول لتحديد موعد الإباضة بدقة وتوقيت انغراس الجنين تقريباً. وكان من أهم نتائج الدراسة أولاً النزيف المبكر ليس شائعاً جداً، حيث أنه من أصل 151 حالة حمل فقط 14 امرأة أي ما يعادل 9% سجلن يوماً واحداً أو أكثر من النزيف خلال أول 8 أسابيع. ثانياً أغلب الحالات استمرت طبيعياً، حيث أنه من أصل 14 امرأة حدث لهن نزيف 12 حالة منهم انتهت بولادة حية، أي أن النزيف الخفيف لا يعني بالضرورة فقدان الحمل. ثالثاً النزيف كان خفيفاً غالباً وليس مثل الدورة الشهرية الكاملة. رابعاً النزيف نادر جداً في يوم الانغراس نفسه، حيث لاحظ الباحثون أنه كان يميل للحدوث حول الوقت الذي تتوقع فيه المرأة نزول الدورة. وأهم نتيجة صادمة أن الدراسة لم تجد دليلاً قوياً على أن الانغراس نفسه يسبب نزيفاً واضحاً، أي أن مفهوم النزيف الخفيف يدل على أنه نزيف انغراس غير مدعوم بقوة بهذه الدراسة. سادساً العلاقة الزوجية لم تكن سبباً للنزيف، وهذا ما أثبتته الدراسة أن النزيف لم يكن مرتبطاً بالجماع. وهذا الجدول يوضح ملخص لنتائج الدراسة. وبالتالي فإن هذه الدراسة أكدت عملياً أنه إذا حدث نزيف خفيف قبل الدورة قد يكون لأحد الأسباب الآتية بسبب تغيرات هرمونية أو تبقيع مبكر بالحمل أو بداية دورة أو أسباب أخرى بسيطة، ولكن لا يمكن الجزم بأنه نزيف انغراس. وهذا هو تصحيح المفهوم الخاطئ الذي تحدثنا عنه في البداية. العلامة السادسة الدوخة أو الدوار. في دراسة هولندية بعنوان التغيرات المبكرة في الدورة الدموية وتوازن السوائل أثناء الحمل تحدث نتيجة انخفاض أول في توتر الأوعية الدموية، وجد الباحثون أن الحمل المبكر يسبب تغيرات قد تؤدي للدوخة لدى بعض النساء. اشترك في هذه الدراسة 10 نساء حوامل. قد يبدو العدد صغيراً، لكن لأنها دراسة قياسات مكثفة جداً ومتكررة وليست استبياناً عاماً. في البداية تمت متابعة النساء أسبوعياً في بداية الحمل، ثم لاحقاً استمرت المتابعة في الثلث الثاني ثم الثالث ثم بعد الولادة، وتم مقارنة النتائج ابتداءً من الأسبوع الخامس من الحمل. تضمنت المتابعة قياس وظائف القلب مثل سرعة وكمية الدم التي يضخها القلب، كما تضمنت توازن الماء والأملاح في الجسم ووظائف الكلى وتحاليل الدم. وكان من أهم نتائج الدراسة وجد الباحثون أن أول تغير يحدث في الحمل المبكر هو انخفاض مقاومة الأوعية الدموية أي توسع الأوعية، وانخفاض نسبي في ضغط الدم، وتغيرات في الكلى والسوائل، بمعنى أن الجسم بدأ يحتفظ بالسوائل استعداداً للحمل. ولكن كيف تؤدي هذه التغيرات للدوخة؟ وجد الباحثون أنه عند بداية الحمل ومع توسع الأوعية وانخفاض ضغط الدم ومع عدم تكيف القلب لهذه التغيرات سريعاً، فإن المرأة تشعر بدوخة وزغللة وعدم اتزان وضعف مفاجئ، خصوصاً عند الوقوف المفاجئ للمرأة لعدم وصول الدم بكمية كافية إلى المخ، وذلك بصفة مؤقتة لحين اكتمال التكيف مع التغيرات. نقطة مهمة جداً يجب الانتباه لها، وهي أن الدراسة لا تقول بأن كل دوخة تعادل حمل،
بل تقول إن الحمل المبكر يسبب تغيرات قد تؤدي للدوخة لدى بعض النساء. وهذا ملخص لنتائج هذه الدراسة. العلامة السابعة: كثرة التبول. في دراسة هولندية بعنوان وظائف الكلى لدى الأم أثناء الحمل، جمعت نتائج 29 دراسة أثبت فيها الباحثون أن الكلى تبدأ منذ الأسابيع الأولى للحمل بسرعة أكبر، ما يؤدي إلى إنتاج بول أكثر، وبالتالي قد تلاحظ بعض النساء كثرة التبول كعلامة مبكرة للحمل. ركز الباحثون في هذه الدراسة على مؤشرات رئيسية لوظائف الكلى، منها معدل الترشيح الكلوي، وهو قدرة الكلى على تصفية الدم، وكذلك مستوى الكرياتينين في الدم، حيث أن الثابت علمياً كلما زاد نشاط الكلى انخفض مستواه في الدم. وكان من أهم نتائج الدراسة: أولاً، الكلى تبدأ بالعمل بقوة منذ بداية الحمل، حيث وجد الباحثون أن معدل الترشيح الكلوي ارتفع بنسبة تصل إلى 50% منذ الثلث الأول مقارنة بغير الحوامل، أي أن الكلى تبدأ بالعمل أسرع منذ الأسابيع الأولى. ثانياً، يزداد نشاط الكلى في الأسابيع التالية بعد الحمل، حيث أن بعض القياسات بلغت الذروة بين الأسبوع 15 والأسبوع 21، وبعضها استمر مرتفعاً حتى الأسبوع 41. ثالثاً، انخفاض الكرياتينين كان طبيعياً أثناء الحمل، حيث انخفض مستواه في الدم بوضوح خاصة في منتصف الحمل، وهذا دليل إضافي أن الكلى تعمل بكفاءة أعلى. وقد سجل الباحثون معلومة مهمة جداً في هذه الدراسة، وهي أنه في بداية الحمل كثرة التبول غالباً سببه زيادة عمل الكلى والتغيرات الهرمونية، وليس بسبب ضغط الجنين على المثانة، لأن الرحم ما يزال صغيراً. أما في أواخر الحمل، ضغط الرحم يصبح سبباً مهماً في كثرة التبول، وهذا ملخص لنتائج هذه الدراسة. شكراً للمشاهدة. اشترك بالقناة، وضع لايك إذا أعجبك الفيديو، وشاركه مع الأصدقاء لتعم الفائدة.